السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اليوم حبيت نمدكم واحد الريزومي تاع بوتانيك راح تساعدكم باش تقدروا تربحوا دي نوت في البوتانيك. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناة. وهيا نبداو. La botanique c'est la science qui étude la classification des végétaux. هو علم يدرس تصنيف النباتات. La classification ou bien taxonomie تنقسم ل deux: classification classique, classification phylogénétique. La classique se base sur la ressemblance les plus visibles entre les espèces. يعتمد على التشابه الظاهري ما بين الأنواع. Phylogénétique se base sur la relation des parents entre les êtres. سما نرجعوا للأصول الجينية ولا الجنسية. Les plantes vasculaires ce sont des plantes supérieures qui possèdent des vaisseaux conducteurs qui servent à la circulation d'eau. النباتات الوعائية هي نباتات تمتلك أوعية ناقلة التي تستعمل لنقل الماء. تنقسم إلى ثلاثة: les ptéridophytes, les spermophytes, les prespermophytes. Les ptéridophytes, plantes vasculaires, sans feuilles, possèdent des racines et tiges et feuilles sans graines. Plantes anciennes vasculaires. C'est des plantes vasculaires نباتات وعائية لا تمتلك زهرة، تمتلك أو تنتج تحتوي على جذر وساق وورقة، لا تحتوي على ثمرة. نروحوا لي سبيرموفيت. سو سون دي بلانت فاسكولير ا غرين عندهم بذور. ينقسموا لدو: لي جيمنوسبيرم انجيوسبيرم. لي جيمنوسبيرم هو بذرة عارية، تكون عندهم بذرة عالية غرين نو. اما لي انجيوسبيرم تكون لا غرين انكري دون لا فروي، سما تكون هذيك البذرة داخل الثمرة. يكون عندهم اوفول ابلويد. اكطويلمون هما الاكثر بيسكو رانا نشوفوا لي فروي اللي راهم يعني شايعين بزاف، نعرفوا باللي هما اللي عندهم الثمره. نروحوا نشوفوا لي زونجيوسبيرم اللي ينقسموا المونوكوتيليدون اي ديكوتيليدون. مونوكوتيليدون هما أحادية الفلقة، ديكوتيليدون هما ثنائية الفلقة. أحادية الفلقة البذرة نتاعها كي تخرج راح تخرج لنا ورقة واحدة أو فلقة واحدة. أما البذرة أما ديكوتيليدون البذرة نتاعها لما تنبت تخرج لنا دو فوي، هذوك لو دو فوي يخرجوا لنا فلقتين. نروحوا لي بلانت انفاسكولير اللوعائية. سون دي بلانت كي اون با دي فيسو، ما عندهمش وعاء، كوندكتور او اباراي ريبرودكتور، ما عندهمش جهاز تكاثري. ينقسموا الى لي تالوفيت اي لي بريوفيت. نباتات لوعائية لا تمتلك اوعية ناقلة ولا جهازا تكاثريا. لي تالوفيت سون دي بلانت انفاسكولير كاركتيريزي بار لابسونس دو تيج، ما عندهمش ساق، اي راسين، ما عندهمش جذر، اللي هما شامبينيون لايغ ولي كان هذو راح نشوفوهم ونشرحوهم بوكو بلوس باش تفهمهم اكثر، لاخاطش اللي كان هما اللي عند الناس عندهم مشكل فيهم. هما نباتات لوعائية تتميز بغياب الساق والجذور. نروحو دوكا نفصلو في لي تالوفيت. التالوفيت اللي هما الغ وشامبينيون اللي كان، لي زالغ اللي هما الطحالب، je pense que الطحالب، des végétaux invasculaires autotrophes photosynthétiques ne possèdent ni tige ni racine، ما عندهم لا تيج لا راسين، ما عندهم لا ساق ولا جذر. ينقسموا الى كلوروفيكوفيت اللي يكون عندهم هذاك العلق يكون عندهم طحالب خضراء، لي كورموفيت تكون عندهم طحالب بنيه، ولي غودوفيت اللي تكون عندهم الطحالب حمراء. اما لي شامبينيون سو سون دي اورغانيزم فيفون لا تنتمي لا للحيوانات ولا للنباتات، تسمى عندها غين انديفيدواليزي. المملكه نتاعها اسمها فونجي، اسمها فونجي، ديما رانا نعرفوها باللي شامبينيون. اي كاينه معلومه ثانيه، لانه الميسات كي نعرفوا نسمعوا كلمه ميسات راح نعرفوا بلي رانا نهضروا على الشامبينيون وبيان لي فونجي. يكونوا ايتيروتروف على عكس لي زالك. عندهم شامبينيون سيبيريور كيما الاسيسيت ولي بازيديميسيت. شامبينيون انفيريور كيما دوتر ميسات. نروحوا ليكان اللي هما الاشنه، رانا ما راحش نقولوا ليشان، نقولوا ليكان باش تعرفوا ثاني اوصلنا النطق. سي ان اسوسياسيون سيمبيوتيك انتر لي دو ابارتنير فونجيك اي كلوروفيليان. تكون اوتوتروف كيما الالغ، تكون سوا فيكوفيت او بيان دي سيانوباكتيري. دي سيانوباكتيري هما دي زونسيان باكتيري،
سيانو راهي معناها ancien bactérie. نشوفوا دوكا لي كورموفيت دي فيجيتو عندهم اباراي فيجيتال يتكون من لا تيج ولا فوي با د راسين سما عندهم ساق وورقه وما عندهمش جذر. هي نباتات اوسي يعني نعتبروها في اللوعيه وداخله فيها غادي راح تكون بغيوفيت او بيان بلانت فاسكولير. زعما النباتات اللاوعائيه راح تكون بلانت فاسكولير مع بغيوفيت راح يكونوا لنا لي كورموفيت. اما لي بغيوفيت سون دي بلانت انفاسكولير سون فوي سون راسين سون فلور ما عندهمش زهره وما عندهمش جذر. سون تيسي ما عندهمش تيسي كونديكتور او بيان de conduction de sève سما تاع النسخ اللي نقول نسخ ما عندهمش. ce sont des indicateurs biologiques pour la pollution سما وين نلقاو لي بغيوفيت راح نعرفوا كاين تلوث بيئي. راح يكونوا عندنا يا اما لي موس اما لي هيباتيك les hépatiques ou bien les antécérotes je pense que comme ça. عندنا واحد لي دو تيرم لازم نعرفوهم وهادو يساعدونا بزاف في لي زيكزامان ويطلعونا زعما نوت غير بالساهل. راح زعما يسقسونا على سبورانج ولا الغاميتونج تاع لي بتيريدوفيت لي سبيرموفيت لي زونجيوسبيرم جيمنوسبيرم كامل راح تكون اجابتهم واحده. ستركتور هذا لي سبورانج ستركتور فيجيتال كي برودوي اي كونتيان دي سبور بورت بار لي سبورموفيت سبوروفيت سبوروفيت هي اللي تحملنا لا سبورانج وهذه سبورانج راح تركب لنا وتحتوي على السبور سما سبورانج تركب السبور والسبور تحملو السبوروفيت كيما عندنا سبيرموفيت ولا بغيوفيت ولا بتيريدوفيت هادو كامل راح نلقاو عندهم سبورانج. قيدوا هادو 3 اسماء راح نلقاو عندهم سبورانج وراهم بزاف اللي نلقاو وين نلقاو اسم قريب للسبيرم راح نلقاو عندهم سبورانج. اما الغاميتونج راح نلقاو ستركتور فيجيتال كي برودوي اي كونتيان دي غاميت بورت بار لي غاميتوفيت نلقاوهم عند لي فونجي ولي موس. الفونجي جو بونس كو قريتوها في التي بي. اي راح نشرح لكم هاد العفسه. غاميتوفيت هي اللي تركب لنا لي غاميت سما هي اللي تبرودوينا هي اللي تنتجنا لي غاميت ولي غاميت تحملهم غاميتوفيت. سما كي سقسيك يقول لك عند لي فونجي شكون اللي تحملنا لي غاميت نقولوا له غاميتوفيت. عند لي فونجي شكون اللي تركب لنا لي غاميت نقولوا له غاميتونج. نتمنى تكونوا فهمتوا ولو جزء قليل. اذا كنتوا فهمتوا خلوا لي يعني انديس بليكم فهمتوا في التعليق. اذا عندكم اي استفسار او اي سؤال خلوا لي اسفل التعليق. واذا عجبتكم لا فيديو خرجت عليكم خلوا لي جيم. سلام.